البيارة الآن عاصفة رعدية وأمطار غزيرة ما بين سلطانة وصلبوق، والأقرب إلى صلبوق. اللهم صيب النافع. الأمطار تزداد غزارة. اللهم صيب النافع. إذن أمطار غزيرة الآن على صلبوق بالقرب من نقطة التفتيش الجديدة. اللهم صيب النافع. لا إله إلا الله. أمطار غزيرة. لا إله إلا الله. خش الطاق. لا إله إلا الله. يمكن من سمع. لا إله إلا الله. صلبوق أمطار غزيرة. لا إله إلا الله. أمطار غزيرة على صلبوق. هذه نقطة التفتيش الجديدة. كمل معكم الأمطار الغزيرة الآن على صلبوق الساعة 2:26 من صباح اليوم السبت 8/8/1440. توثيق حكم أبو يارا. اللهم صيب النافع. ما شاء الله تبارك الله. لا إله إلا الله. وابن سباق. ما شاء الله تبارك الله. لا إله إلا الله. أمطار غزيرة على صلبوق. إلا الله. تقم من سماء. سبحان الله. صب. مساكم السبت 8/8/1440. ما شاء الله. هذا أحد الشقايا شعيب. هذا صوب نقطة تفتيش صلبوق الجديدة اللي وطتني فيها السحابة. ما شاء الله تبارك الله. هذا تو حاضر. ممشى طيب ما شاء الله. في المال في زود. توثيق حكم بيار. هذه نقطة تفتيش صلبوق الجديدة. هذا الآن يعبر طريق صلبوق. ما شاء الله تبارك الله. قوي ما شاء الله. الآن يروح يصب في شعيب صلبوق. سعد الله صباحكم. شعيب صلبوق ما شاء الله تبارك الله. صباح اليوم السبت 8/8/1440. توثيق حكم أبو يارا. اللهم صيب النافع. ما شاء الله تبارك الله. شعيب صلبوق هذا يمشي كله. اسعد الله صباحكم. اليوم صباح السبت
8440 توثيق اخوكم بيارة ما شاء الله. شعيب الفاقعة على طريق الرياض وحريملة ما شاء الله تبارك الله، اللهم صيبا نافعا. السلام على رسول الله. اليوم السبت الموافق 8/8/1440 سي شعيب حريملة، اللهم اطرح فيه البركة وانفع به البلاد والعباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباح الجميع بكل خير وصحة وعافية. ما شاء الله اليوم 8/8/1440 في محافظة حريملة. هذا هو سيل الشريج الأيمن، حدر معه سميطة مثل ما تشوفون. السيل توه واصل منذ قليل ما شاء الله. اليوم 8/8/1440 يوم السبت. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. طرنا بفضل الله ورحمته. وعمر عسكر يحييكم من محافظة حريملة ما شاء الله تبارك الله. والسحاب في الجبلة ما شاء الله طيب، والله يغيث العباد والبلاد ويعم به ديارنا جميعا إن شاء الله. وطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم صيبا نافعا ما شاء الله. يوم السبت 8/8/1440. صباحكم. اليوم السبت 8/8/1440 توثيق اخوكم بيارة. هذا شعيب بوضة احد روافد شعيب عفوا وادي حنيفة. توثيق اخوكم بيارة ما شاء الله تبارك الله. هذا هو ما شاء الله جاي من الشجر. جزاه الخير ابو محمد المحارب، قال لي قبل الرياض تعال
لا إله إلا الله. هذا أقبل إن شاء الله تبارك الله. مشاه طيب. إن شاء الله النحشة. اصبر ننحاس شوي. ما شاء الله سيل قوي ما شاء الله تبارك الله. لا إله إلا الله ما شاء الله تبارك الله. توثيق أخوكم أبو يارا. صراحة قوي ما شاء الله، قوي بمعنى الكلمة. لا إله إلا الله. أسعد الله صباحكم. اليوم السبت 8/8/1440 توثيق أخوكم بيارة. هذا أيضا جانب من شعيب بوضة أحد روافد شعيب وادي حنيفة. لحظة دخول السيل. هذا هو أقبل ما شاء الله تبارك الله. اسمعوا صوته. لا إله إلا الله. الله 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 ما شاء الله تبارك الله. عاد ابو يارا ولقى لحظة دخول السيل. ايش بيفكه مني؟ ما شاء الله تبارك الله. اللهم خير النافع. ثالثة الذباحية يوم السبت 13 إبريل الساعة 7 صباحا.